الخاصيه الثانيه. Alors الا كان عندي h prime un sous-groupe de g prime, alors l'image réciproque ديال h prime حتى هو un sous-groupe mais de g. Alors دائما supposons que h prime est un sous-groupe de g prime. Alors نمونطريو هذا un sous-groupe باستخدام هذه الخاصيه الثانيه. اول حاجه خصني نمونطري هذه لا بارتي هذه نون فيد. ياك قلنا باش نمونطريو هذه لا بارتي نون فيد خصنا نمونطريو باللي ليليمون نوتر راه كينتمي لهذه المجموعه. اصلا هذه لا بارتي هذه فين جات؟ راها جايه بالجي صافي. شكون هو ليليمون نوتر دو جي؟ سي او. دونك خصني نمونطري او كينتمي لهذه لا بارتي. دونك on a f de e égale e prime. علاش؟ parce que f est un morphisme de groupe. Vas-y. Alors, on a aussi e prime. فين جا e prime appartient à h prime. علاش؟ h prime est un sous-groupe de g prime. Alors l'élément neutre بالنسبه لهاد لا لوا راه كاين h prime. Alors إلا كان e prime كينتمي ل h prime, e prime كينتمي ل h prime, donc l'antécédent ديالو شحال هما كانوا لي زونتيسيدون ديالو فين كاينين؟ خصهم يكونوا في ليماج ريسيبروك ديال h prime. هادي درناها قلنا ملي كنقولوا شي عنصر مثلا x ولا x كينتمي f moins 1 مثلا شي بارتي سميها a. Ça veut dire que f de x appartient à A. Alors, E' qui est H', donc réciproque à l'antécédent dialogue. Je connais l'antécédent dialogue, c'est E. Alors, E appartient à f moins 1 de H'. Donc, il a montré là, f moins 1 de H' est une partie non vide. علاش؟ لأن الإيليمون نوتر كينتمي ليها. دونك هلو. غادي نمونطري الثانية، صافي؟ دونك غادي ناخذ دوز إيليمون من هاد المجموعة هادي، صافي؟ دونك سوا un couple x1, x2 appartient à f-1 de h' au carré. خديت خدمة، صافي؟ Alors, ناخدو معايا مزيان x1 كينتمي ل f-1 دو h'، وحتى x2 كينتمي ل f-1 دو h'. دونك إلا كان x1 كينتمي لهاد المجموعة، الصورة ديالو فين غادي تجي؟ إلا كان x1 كينتمي ديجا شفنا في التعريف ديال الآخر، ملي كنقولو x كينتمي ل f-1 شي بارتي مثلا نسميها a، صافي؟ ça veut dire que f de x فين جا a. Donc f de x appartient à A. Alors, ce qu'il y a là, ça veut dire que f de x1 appartient à h' et f de x2 appartient à h'. En fait, ça prend la nathalie. Alors, on dit, madame f de x1 qui est mis à h', f de x2 appartient à A. Donc, ce qu'il y a là, on f de x1 appartient à h'. إذا كان هذا العنصر كينتمي ل h' ماشي جروب، ألوغ حتى لو سيميتريك ديالو فين كينتمي؟ حتى لو سيميتريك ديالو راه كاين، صافي؟ دونك شنو لو سيميتريك ديال اف دو اكس؟ سي اف دو اكس كنكتب بحال هكا وكندير بيناتهم سي موان 1، يعني لو سيميتريك حتى هو كينتمي ل h'. دونك ندير دائما يستلزم هذه مادام هذا كينتمي ل h' وهذا كينتمي ل h'، alors حتى الكومبوزي ديالهم كينتمي ل h'، لحقاش سي ان سو جروب. شنو هو الكومبوزي ديالهم؟ كنكتب بحال هكا f دو x1 سميت لا لوا، لحقاش f دو x1 راه كاينه في g بريم، كاينه في h بريم و h بريم كاينه في g بريم، دونك لا لوا سي t دو f دو x2 moins 1 appartient à h implique déjà درنا هاد القاعده هادي قلنا عكسنا قبيله. دونك f de x1 طيب شكون هي هذه؟ هاد الموازنه تقدر تدخل لها، هادشي كتبنا قبيله مونطريها. دونك f de x2 moins 1 حتى هي appartient à h'. هادي. الوغ مادام هذا كامل كينتمي ل h'، شكون هو هذا؟ بما ان f امورفي
إذا مادام F amorphisme donc amorphisme de groupe donc هذه شنو كتساوي؟ تساوي F du x1 étoile x2 moins 1 appartient à H'. Alors déjà قبل كتبت التعريف ديال ليماج réciproque. alors ملي كنقول انا x f moins 1 de مثلا بارتي شنو كيقال؟ إلا كان x كينتمي ليماج réciproque ديالها ça veut dire que l'image de x appartient à A donc يمكن لي يمشي من هنا لهنا ويمشي من هنا لهنا. دونك إلا لاحظتوا معايا مزيان أنا عندي هذه بلاصة هذه عندي هذه صافي هذه فين كتسمي اش بريم دونك شنو يعني شكون هو اللي داخل الاقواس هو اكس ça veut dire اكس كينتمي ليماج ريسيبروك ديالها دونك انا عندي هذه هي هذه كلها راه هي هذه دونك شنو كنستنتج بلي اكس ça veut dire x1 étoile x2 moins 1 فين كينتمي ليماج ريسيبروك دو اش بريم donc x1 étoile x2 moins 1 appartient à l'image réciproque de H'. Donc, on a montré il a déjà choisi finalement. Donc, pour tout, x1, x2 appartient à f moins 1 de H' au carré. Je vais là. Maintenant, x1 étoile x2 moins 1, mais là, qui est mis f moins 1 de H'. إذا مونطرينا على الشرط الأول هذا ومونطرينا على هذه. إذا الاستنتاج ديالي على فا دونك كي دايره f moins 1 de H' est un sous-groupe ديال de G étoile هكا كنقولوا راه هنا خاصين